السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. كيفكم؟ إن شاء الله مبسوطين. كل عام وانتم بخير إن شاء الله. الله يعيدوا علينا هالشهر بالأمن والأمان والصحة والعافية والرضوان يا رب العالمين. قولوا آمين. كل عام وانتم بخير إن شاء الله، والله يتقبل منا صيامنا ويعيدنا على قيام ليله وصيام نهاره وقراءة قرآنه. قولوا آمين. هلا رجعت لكم بحلقة جديدة وفيديو جديد على طبخة كتير طيبة تعجبكم. ساوالنا اياها دكتورنا ابو محمود، هذا زميلنا بالدراسه وبالجامعه، الله يحميه ويحمينا. قولوا امين. فهلا ان شاء الله قولوا بسم الله الرحمن الرحيم، صلوا على النبي، وبنبدا مع دكتورنا ابو محمود يرجينا شلون نساوي اطيب صياديه سمك بالعالم. يلا قولوا بسم الله. السلام عليكم حبايبي، معكم أبو محمود المطبخ السوري من سابروكن ألمانيا. اليوم أكلتنا سمك مقلي مع رز صيادية. رح نبلش من المكونات. طبعا السمك هذا من نوع الدورادة رويال، ما بعرف شو اسمه ببلاد ثانية، عنه اسمه دورادة، منظف ومبهر بملح وبهارات السمك. طبعا شلنا الروس على جنب، إلها شغل هلا برز الصيادية، تحضير رز الصيادية. بدنا طحين، رز بسمتي، بصل مفروم ريش تقريبا بصلتين أو 3 حسب الرغبة وحسب الكمية. نيجي للبهارات. في عنا بهارات سمك خلطة جاهزة من السوق، موجود بأي سوبر ماركت. في عنا نص معلقة هيل مطحون. طبعا بهارات السمك نحط معلقة كبيرة، هون نص معلقة صغيرة هيل مطحون. في عنا ورق غار، حبة لومي، زنجبيل مطحون نص معلقة صغيرة، قرفة ربع معلقة صغيرة، كزبرة ناعمة معلقة، فلفل أسود معلقة صغيرة، الملح طبعا حسب الرغبة موجود، وكاسة زيت ذرة أو زيت مازولا. وهلا راح نبلش نجهز السمك للقلي. بنلكه بالطحين. طبعا نحن بهرناه، ما حكينا بالأول إنه بهرناه بالملح وبهارات السمك. هلا بالطحين لحتى وقت القلي نجهزه. هاي السمكات صاروا جاهزين للقلي. وهلا رجعنا معكم مرة تانية. راح نبلش برز الصياد، تحضير رز الصيادية الخلطة. أول شي بنحط الزيت، زيت الذرة بنحطه، وبننزل عليه البصل ونقلبه شوي، وبنحركهم لحتى يحمروا مثل البصل المجدرة طبعا، حتى يصيروا حمر غامقين. وهلا لما احمر البصل راح نضيف له المي حوالي تقريبا، حطينا حوالي لتر ونص. بعدين بنضيف له البهارات إذا ذكرناها، وهلا بنحط الملح طبعا مثل ما حكينا حسب، نجرب نشوف ونحركهم. بعد ما حطينا البهارات كلها وجربنا الملح، كمية الملح، راح نضيف روس السمك مثل ما حكينا. لها استخدام هو تحضير المي، لها استخدامها برز الصيادية. طبعا استخدام الروس هي تعطي نكهة السمك. ممكن واحد يستخدم قطع سمك برضه بصير، بس نحن ما انه عم نساوي السمك كامل للقلي راح نستخدم الروس. بعدين بنكبها. وهاي هون جهزنا الرز ونقعناه بالمي بعد ما غسلناه. طبعا كمية حسب الرغبة. أنا هلا سويت كاستين رز، طبعا رز بسمتي حتى يطلع أطيب شيء. وهلا حبايبي راح نبلش بتحضير رز الصيادية. طبعا المرقة اللي سويناها بروس السمك صفيناها بالمصفاية واخذنا عيار الرز. أنا مجهز كاستين رز بسمتي،
بحط 3 كاسات مرقة. هلا راح ننزل، عم تغلي طبعا مرقة، راح ننزل الرز. نحركه. طبعا انا جربت الملح تبعه، بده اضافه شويه ملح حسب الذوق. وهلا لما بلشت تغلي المي مع الرز راح نغطيها ونخفف النار تحتها لاقل درجه، وبنعير لها 20 دقيقه بالضبط. وهلا عم نقلي السمك ونجهزه لحد ما تخلص مية الرز الصيادية. طبعا نحن ما حكينا لكم في طحينية ممكن نسويها أو طراطور للي بيحب. مو كل الناس بتحب الطراطور مع السمك، بس أنا بفضلها مع السمك، كثير طيبة. المكونات: عصير ليمونتين، شوية بقدونس مفروم ناعمة، طحينية سائلة، ملح حسب الرغبة، شوية مي. هلا رح نبلش فيهم. الطحينية من حوالي كاسة شاي تقريبا. طبعا الكمية قابلة للزيادة حسب رخاوة أو شدة الطحينية. الطحينة لما نحطها مع الليمون تمسك، فنضطر نزيد لها شوية مي. ونحركهم حتى يتجانسوا. بعد ما خلطناها نضيف لها كمية البقدونس ونرجع نخلطهم. وهيك تكون زوز الطحينية جاهزة وصحتي. السلام عليكم. هاي بعد ما خلصنا الرز الصيادية وقلي السمك والطراطور، هاي جهزناهم وألف صحة وهنا. الله يعطيك العافية يا دكتورنا أبو محمود، والله شيء بياخذ العقل. بتتاكل الأصابيع معها، ديروا بالكم على أصابيعكم، اوعكم. الله يحميكم ويحمينا. ولا تنسونا من الشير واللايك والسبسكرايب دعاء، واللي عنده سؤال يبعثنا على اليوتيوب. وكل عام وأنتم بخير. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.